السلام عليكم البنات، كي راكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد كما غتشوفوا معايا، غندير معكم واحد الدويره خفيفة في الكوزينة ديالي المتواضعة كما كتشوفوا معايا، وصغيره على قد يعني الدار ديالي، ما كبيراش بزاف، mais كنحاولت ننظمها ونقاد على داكشي اللي قديت عليه. كما راه كتعرفوا راه الكوزينة كما يعني كيقولوا الكوزينة راه هي عنوان الذوق ديال اي امراة. هذا علاش قلت علاش لا ما ن partager ش معكم الكوزينة تاعي. مع بغيت ندير هاد ننظم نيت هاد الدرج ديال هاد المزار تاع العطريه، ودايره فيه صراحة كنقربل حالته. قلت علاش لا ما ن partager ش معاكم، نوريكم اشنو يعني كيفاش نظمت هذاك المجر ولا الدرج، كل واحد اش كيقول ليه. كما شفتوا معايا خويتو كامل، ايوا وعاد درت داك aspirateur حيت من داكشي كامل. هذيك هاد اللي كنمسحها راه كتحيد البنات، هذه كنديرها انا باش هكايا شفتوا، باش بقى شاده ليا ما توسخش ليا المجر هكا. حتى ملي كنبغيو مثلا تحولي صافي كتهزي غير هذيك بحال ال tapis دايرينها على المجر، كتهزيها كتحيد تلوحيها وصافي كيبقى المجر مزيان. كما تعرفوا هنا الديور بوحديتهم، ملي خاصك كما تدخلي لا كما تخليها، الا مشيتي حتى درتي غير شي خبشه كيكون كلشي مصور كلشي مقيد. هادشي الا خرجتي قبل من 5 سنين في الدار، الا كنتي بقيتي اكثر من اقل من 5 سنين في الدار لازم تخرجي تخليها كما كانت، يعني لا خبشه ما كايناش. هذا علاش كنحاول minimum يعني ديما كنمجوره ولا اي حاجة كنفرش ليهم هكا بحال ال tapis ديال البلاستيك ولا شي سربيته شنو هكا، تجيني ساهله وما تخسر حتى شي حاجة وما نغرمو حتى شي حاجة. صافي البنات كما كتشوفوا معايا هكايا نظمت داكشي اللي قدرت عليه وداكشي اللي عندي. كانوا هاد الميكات كل حاجة فيها حاجة، هذه مسدودة هنايا، هذاك كيبان لك داكشي ماشي حتى ليه. اختاريت انني قلت قاديتهم، شريت supérette وقاديتهم بحال ما هكايا. درت هاد الكنور كما كتشوفوا معنا ديال ضامه البنات، هي درتها بوحديتها صافي. ومنين ساليتو يعني عمرتهم كاملين وقاديت، راني هكا بديت كنستفهم بهذه الطريقة كما كتشوفوا معايا. نتمنى من la vidéo يعجبكم. يعني هذه طريقتي البسيطة كما قلت لكم تاع اللي نظمت فيها هاد الدرج ديال التوابل، يعني دايرة فيها حتى هكا جلجلان، درت فيها داك ال maïs كما تشوفوا معايا، خرقوم، كوك تماك، لويزا، ديك الملحة، السكر، زبيب، المهم خمارات وداك الشيء كما شفتوا معايا في الفيديو. البنات انا صراحة كنعتذر على التسجيل حيت سيبورات هرست ليا البنات و demand يت على وحده ومازال ما وصلتنيش، وانا يعني ما غاديش نبقى نتسنى فيهم دابا، ما عرفتش علاش ولاو كيتعطلوا لا يعني demand يتي شي حاجة، وانا كنت خاصني ضروري نقاد هاد المجر، ما بقيتش قادرة نشوف فيها هكاك. قلت نصور بحال هكا بهاد الطريقة، كنخدم بايد وكنصور لكم بايد. اعتذر. صافي البنات كما شفتوا معايا بقيت غاده بهاد الطريقة كنظم في هذا المجر وتا كملته كامل. نتمنى يعني يبان لكم زوين. اهم حاجة هي النقا، بالنسبة لي انا اهم حاجة هو الواحد بنادم يتحلي شي بلاصة ما تكونش تلصق ولا مسخه ولا فهمتوا. كاينين يعني هكايا انا كنفضل كاينين ما احسن من هذا الشيء، ولكن هذا الشيء لحد يعني اللي عندي دابا هو هكا. ان شاء الله انا كنفكر يعني ما نشريش شي حاجة غالية ولا اللي غادي ندير فيها حتى ناخذ يعني الدار ديالي تكون ديالي، ما نبقاش كل مرة هازه رحيل تاعي. عاد ديك الساعة راني ان شاء الله ندير داكشي زوين ومتذوق، واختكم راه ذواقه ذواقه. دابا ان شاء الله تشوفوا معايا كلشي. نتمنى غير partage منكم و les likes البنات، وما تنساونيش عافاكم عافاكم بال commentaire ات ديالكم. انا راه كما يكونوا ايجابيين ولا سلبيين والله حتى كنتقبلهم وتناخذ من النصائح ديالكم، au moins انهم كيحفزوك كتزيدي لقدام وتبغي تحطي الاحسن والاحسن. البنات صافي البنات كما كملت عندي هاد الجليسه en face مع الكوزينة ديالي كما غتشوفوا معايا. يعني دايرة فيها هذيك الصينية المغربية، هكا لا جاو عندي الضياف تاعي كنرحب بهم بداكشي مغربي. صافي البنات وغادي نضرب دويره ليكم في المطبخ كما كتشوفوا، راه صغير على قد حالي، الحمد لله اللهم لك الحمد بخير. عندي هذاك ال micro-ondes تما كما تشوفوا معايا. هذوك السوبرات دايرة وحده فيها نيدو، الاخر دايرة فيها الرز، والاخرى واقيلا دايرة فيها دوك بلاستيكات كانوا حيت الكامل باقي من العطريه درتهم تما وسديت عليهم. صافي البنات، وانتم كما كتشوفوا معايا العجانه تماك، هادوك دايرة فيهم هذاك الشيء اللي كنحتاجو تاع الطبخ ديال الصفايات وهكا. هذا لافابو، ديك ال friteuse او تاع ديك تاع الطوشت، او بطبيعة الحال هذاك سميتها كاع مشى ليا ديال الماء الكهربائي، مشات ليا الاسم ديالو. صافي البنات، غادي نضرب لكم دوره هكايا كما غادي تشوفوا معايا في الكوزينة وفي هذيك الجليسه المتواضعة حتى هي يا البنات، باش ما نطولش عليكم الهضرة وباش ما نبقاش غير داويه. غادي نخليكم تفرجوا على خاطركم، ونتمنى البنات la vidéo يعجبكم، وما نكرهش كما قلت لكم البنات، يعني عندكم شي اقتراحات، بغيتو تعرفوا شي حاجة عليا، بغيتو شي حاجة نقدمها لكم، شي سؤال، اي حاجة، شي موضوع، تخلوا لي في les commentaires ديالكم، انا راني تنقراهم كاملين وكنجاوب كنقرا وتنجاوب على les commentaires البنات. وكما قلت لكم راه ب les likes ديالكم كنزيدوا القدام وكتحفزونا باش نزيدوا القدام. نقول لكم البنات بالسلامة عليكم، ونتمنى لكم فرجه ممتعة، ونتمنى كما قلت لكم la vidéo تاع اليوم يعجبكم. نقول لكم السلام عليكم مرة اخرى، الى فيديو قادم ان شاء الله. bye bye عليكم.